مرحبا. قلت لي يا ممثلة لما سألتش بنت شفاعات على أهل إبراهيم قالت لك ما عندهمش فلوس ييجوا. قلت لها بعت لهم فلوس. طب بعتت لهم؟ ما سألتهاش؟ مش عيب يا ممثلة؟ ياللي مش لازم تفالياني على الناس، مش عيب يعني تفالياني على ناس وناس لأ؟ عيب يا ممثلة، عيب الكذب. انت عارفة انها ما كانتش بتبعت لهم فلوس؟ طب انت عارفة ان الناس لما كانوا بيجوا ما كانش في مكان بيباتوا فيه، لان امها كانت بتقفل الشقة وتروح المرج والناس مش حمل سفر؟ طب انت عارفة انها قفلت الباب في وش الناس قبل كده وقالت لها احنا ماشيين والناس ما دخلوش حتى التويليت؟ طب انت عارفة ان الولد كان نفسه يشرب كوباية حليب ودخلت بهدلته وهو على سرير الموت، وخدت الحليب رمته عشان تحصره ان نفسه في الحاجة ومش قادر يشربها، زي الكبابجي اللي جابته فرشته قدامه وهو مش قادر يشربه؟ لكن كنت انتي وبتاعت الفسيخ بتأمروها عشان تروح توديله فسيخ عشان تأكله فسيخ. طب انت تعرفي ان محمد باع تليفونه عشان يسدد فلوس العزا اللي هي قالت لهم اعملوه وانا هحول لكم الفلوس؟ طب انت تعرفي ان بنت شفاعات في 15/5 خدت فلوس الولد اللي لمتوها من العلاج وانت قايله انت كنت تعرفي انه هيموت، وخدتها ونزلت اديتها للمزور البورس بتاعها وراحوا جابوا بيه كافيه؟ اكيد تعرفي. ما هي اصلها مش هتتحرك من غير اذن المعلمه، ما هو لازم المعلمه تبقى عارفه كل حاجه. بتستوي على الست الغلبانه وطالعه تدينا درس في الظلمات على بياعة الفسيخ وتكلمينا انها ست عصامية. ست عصامية في ايه؟ شقيانة عمرها كله ولما عرفتك في سنة بقت مليارديرة. يا شيخة ده انا بقالي 25 سنة ظهري اتكسر على مكنة خياطة، كانت ايدي بايد العمال بدل المصنع 2 و3. ما عملتش ربع اللي عملته بعد ما عرفتك بتاعت الفسيخ بسنة. بتاعت الفسيخ اللي بتخدم عليكي، اللي بتكلميها في التليفون وبتقولي لها بوس جزمتك امشي. امسحي الريالة يا ممثلة، امسحي الريالة. كنت تعرفي ان الواد هيموت قبل ما يموت ب6 شهور وخدتي فلوس الادوية وجبتي بيها شقق وطالعة دلوقتي تدينا مبررات في الشقة جبتيها ليه ولازم ترجعيها عشان العيلين الصغيرين، لكن الست اللي شقت وربت لكم الراجل نروح نضربها بالنار زي ما بنعمل في الخير لما يكبر. مش هو ده اللي انت عايزاه؟ هتعملي مع الست والدتك كده؟ الظلم ظلمات، قولوها لنفسكم قبل ما تقولوها للبشر. بتناموا ازاي؟ قولوها لنفسكم قبل ما تقولوها للبشر. خدتي السر الالهي من ربنا قبلها ب6 شهور ان الواد هيموت وانت واخده الواد زي الاسد زي السبع الجسور لما رجعتي ليها. ولكن هنقول ايه؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. وطلعت لمعيها وتقولي كانت بتنام تحت السرير، قلبي الصغير ما يتحملش تحت السرير. مين اللي قال كده يا فندم؟ كانت بتقعد في الكوافير 5 ساعات. الممرضات بتقولك كان الكيس بتاع التحويل المسار كان بيسرب ما بنلاقيش اللي يغيرهوله. اصل الضوافر دي مش هتخدم مريض. امسحي الريالة. بيسألك المذيع المحترم لما رجعتي له طليقته كانت طمعانة في حاجة؟ رديتي عليه وقلتي هو كان حيلته حاجة؟ كان حيلته يا فندم شبابه، عافيته اللي سلبتها له. الواد كان وزنه 88 كيلو لما رجعتيه ليها. ايه اللي حصل للواد في شهر؟ اتبدل، اتحول لمومياء. هو احنا ما شفناش مرضى سرطان؟ مسكنات ايه اللي بتنيميه ببيتك عليها؟ مسكنات ايه اللي كان الواد بيشربها ويبلبعها نايم ليل ونهار؟ هو احنا ما عرفناش مرضى كانسر قبل كده؟ تضحكوا علينا ولا على نفسكم؟ مسح زر ايه اللي ماسكاكه دليل اللي براءتك؟ مسح زر ايه؟ المسح الزري اللي طالع بره تاريخ وجوه تاريخ، ولما طلعت قلت لا ده مقارنه، هقارن الجلده بالصوره. عيب يا مدام،
عيب يا ممثلة تعاملي مع ناس مثقفين بتوع الميديا، ما هم دول المثقفين اللي بيغيروا الكون. سيبك بقى من الجولات اللي كنت بتلميها ليل ونهار، سيبك من الجولات اللي بتلميها ليل ونهار دي، مش هنتكلم فيها وفي فلوسها راحت فين. سمعتي ألفاظها الأخيرة؟ بنتك حبيبتك ونعمة البنات. بتقولي حضرتك الأم بتشيلها من بقها وتديها لابنها. طب لما يكون مفيش على بق الأم أصلا، لما يكون ريحة الأم، ريحة بق الأم من الجوع فايحة، ما نرحمهاش؟ ده الظلم ظلمات. ده قالتلك ما معهمش تمن الطريق. هو انت بتفليني على ناس وفي ناس تانية لأ؟ ما عيب يا مدام احترمي عقولنا شوية. حالته شبابه وصحته اللي بيدفع فيها ملايين للسماسرة والحرامية. الشقة بقى عايزة تاخديها وتبقى ملك ولاده ولا تبقى ملك دبش الحرامي، زي الكافيه والساعة والعربية وحياة الواد اللي سرقها. ده الظلم ظلمات يا ممثلة. طب اقولك على حاجة تانية، عيد ميلاد ابراهيم كان 2/1، لفت على كل اصحابه عشان يحضروا العيد ميلاد، رفضوا وما رضيوش، في منهم اللي قفل التليفون، ما فكرتش تتصل باهله. تخيلي، ده الظلم ظلمات يا ممثلة، الظلم ظلمات. وايه قصة هنسترد الشقة دي؟ انتوا كنتوا كاتبينها بعقد ما تسجلش ولا كنتوا مبصمينه قبل ما يموت زي ما اخته قالت؟ هو انتوا لسه مستمرين في قضية تزوير؟ ده انتوا معاكم مزور كبير انا عارفة والله. لسه مستمرين في موضوع قضية تزوير برضو؟ لا اله الا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. كفاية حرب في الست الكبيرة، كفاية تستقوي على الست الكبيرة. ده الظلم ظلمات، كفاية. سلبتي عافيته وربنا يسلبك عافيتك، سلبتي حياته وربنا يسلبك حياته. أما أمه فربنا مسخر لها ولاد الحلال اللي يسدوا قدام أي حد ويحموها من لسانكم ومؤامراتكم الدنيئة. اللي معرفش كل ده بتستقوا على الست الكبيرة ليه؟ معرفش ايه الغل والحقد اللي مالي قلبك على الست الكبيرة ده؟ حاسة بالذنب لما بتشوفيها؟ بس ده مش طبيعي اللي بتعمليه مع الست الكبيرة ده، مش طبيعي. ده انت كنت بتفتحي لايفات ليل ونهار على حس ابنها. دي كانت بتاخده وتروح تقعد على الكافيهات تدفع 5000 و10000 وما كانتش بتبعت لامه 1000. انت اللي مقوياها انك انت حتى ما تدافعيش عن الست وتقولي لها عيب، وهي مخليه الميديا كلها تسب وتلعن فيها وتشتري ده بالفلوس وده بالفلوس وده بالفلوس. ما قلتلهاش عيب وفري الفلوس دي اديها للست؟ يا اللي ما بتفالينيش على الناس، يا اللي مش لازم ان انا افالين على الناس. حسبنا الله ونعم الوكيل، الظلم ظلمات. قلت عملية واحدة وهو طلع قال عمليتين. تحويل المسار نص غرزة، مش 22 دبوس ب50 غرزة. ومش عشان اعمل عملية مسار افتح البطن كلها عشان استكشف. اللي اتعمل في الولد ده لعنة اسمها لعنة الدم، عمرها ما هتسيب اللي كانوا سبب في اللي عملوا ده. بعتوا الواد قطع غيار وسبتوه، اللي عايز مسمار يروح ياخده واللي عايز عضلة يروح ياخدها. بس ربنا اقوى منكم كلكم، وعندنا في البلد قيادة حكيمة هتجيب للضعيف حقه، ومش هسيبكم تسلبوا حقوق الضعفاء وتقنعوهم وتستغلوهم يتنازلوا عن حتة من جسدهم مقابل المال الملوث. بس ما بينفعش، الحرام ما بينفعش يا ممثلة.